لهم، ممكن تصلح في هذه العبارة. ثم إذا أردت أن تشهد بأن أقتل مباشر، فهناك آية تقول اقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. وين ما بتلاقي المشرك تقتله. ماذا؟ أعد الآية. هناك آية تقول اقتلوا المشركين حيث وجدتموهم، صح؟ في أي سورة هذه؟ واذكر سياق الآية. نفتحها معك أنا. على فكرة أنا عارف الآية، بس حتشوف الآن أنك أنت وقعت في مصيدة المنصرين. لا أنا عارفها في سورة التوبة على فكرة. صح. اقرأ سياق الآية. نعم، إذا انسلخ الأشهر الحرم. أيوة. بس فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد، فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. طيب، ما هنا كمل لا كمل الآية. كمل. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه ما منه ذلك بأنهم قوم لا ثم أبلغه يعلمون. مأمنه. جميل. لحظة نتوقف هنا. ثم أبلغه مأمنه. ما معنى أبلغه مأمنه؟ وما معنى استجارك؟ أين استجارك؟ وإن أحد من المشركين استجارك. وأن أحد من المشركين ما معنى استجارك فأجره. الاستجارة ما معناها؟ هل تقصد بالجار؟ لا أدري. لا. صراحة يعني طلب منك العون. أوكي. يعني مثل فأجره. بعد ما لما دخل أبرهة الحبشي إلى مكة وأراد هدم الكعبة، ماذا قالوا أهل مكة؟ قالوا يا عبد المطلب أجرنا، يا سيد مكة أجرنا، يعني انقذنا من هذا أبرهة. تمام؟ في الآية هنا، طيب بعد ما يقول لك أجرنا، ماذا ترد عليه؟ ماذا يفعل المسلم؟ فأجره. صح ولا لا؟ فأجره صح. طب ما هو في هون في أمر مباشر. طب ما هو خلينا أكمل بس حتى يسمع. هذه الآية. نحن سنبقى على فكرة سنبقى في هذه الآية. اسمعني بس، نحن سنبقى في هذه الآية وسترى النتيجة ماذا ستكون في الآخر. فالآية تقول فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. ما معنى ثم أبلغه مأمنه هذا المشرك؟ ما معنى ثم أبلغ هذا المشرك مأمنه؟ ما معنى مأمنه؟ تقدر تفتح تفسير زي ما حكيت. زي ما حكيت قبل شوي انك اذا تدفع الجزية راح تكون بأمان. ده ما فيش. وين هذا الكلام في الآية؟ لا، انه مأمنه. انا بفسر، بعطيك مثل قريب. لا ما تفسرش، انت مش من كثير ولا طبري حتى تفسر. لا مش بفسر. انا بتسألني سؤال ما معنى مأمنه. طيب ما رأيك حتى لا نزعلك؟ حتى لا نزعلك نفتح أمامك تفسير ابن كثير، إحدى التفاسير الإسلامية المعتمدة، ونرى ما معنى ثم أبلغه مأمنه. طيب انا ليس عندي مشكلة في هذه. اسمح لي يا استاذ رامي، مش هنطلع من هذه الآية حتى نخرج بنتيجة لو سمحت. اسمع، هذا تفسير من؟ تفسير ابن كثير. تمام؟ طيب. يقول فأجره، يقول فأمنه. نأمن من؟ نأمن المشرك هذا. فأمنه حتى يسمع كلام الله وتتلوه عليه ثم أبلغه مأمنه. انظروا تفسير ابن كثير ماذا يقول: ثم رده بعد سماعه أو بعد سماعه كلام الله إن هو أبى أن يسلم ولم يتعظ إلى مأمنه، يقول إلى حيث يأمن منك وممن في طاعتك حتى يلحق بداره وقومه من المشركين. يعني يقول لك هذا المشرك وصله إلى داره. تفسير ابن كثير مش ظاهر هنا، لكن هذا تفسير ابن كثير. الكلام مش ظاهر هنا، تستطيع أن تراجعه. اكتب تفسير ابن كثير يخرج لك. إذا ابن كثير هنا ماذا يقول لك؟ يقول لك أبلغه مأمنه، يعني وصله إلى داره ومكان آمن. من هذا؟ المشرك. يعني بعد الآية التي تستدل بها أنت على الإرهاب وهكذا، تقول لك الآية 6، أنت تستدل بالآية 5 على الإرهاب، الآية 6 تقول لك هذا المشرك أمنه ووصله إلى مكان آمن.
الآن كمل قراءة الآيات. يلا اقرأ طيب. الآية 7. اقرأ الآية خلينا 7. ما خلينا لا أول شيء بالخمسة. احنا مش نحن لن نخرج من هذه الآية، اسمح لي حتى ننتهي. أنت تكلمت عن هذه. اقرأ الآية 7 التي هي كيف طب يكون للمشركين خلينا نفسر عهد عند الخمسة الله. ونروح على 6 بعدين 7. ما هو سياق الآيات. أنت كيف ستفهم الآية؟ هل يجوز يعني مثلا هل يصح أقول ولا تقربوا الصلاة؟ لا هل يصح؟ طبعا لا. لازم نكمل السياق، لا صح ولا لا؟ فبالتالي إذا أردنا أن نعرف المقصودين بالآية 5، فإذا انسلخ الأشهر الحرم، تمام، من هؤلاء؟ نريد أن نعرف من هؤلاء المشركين، وضحهم الله عز وجل في سياق الآية. بس أنت اقرأ سياق الآيات. تفضل اقرأ الآية 7. إذا غير طيب قادر أن تقرأ سأظهرها أمامك وأقرأها أنا. لا عندي كيف يكون للمشركين عهدا عند الله. ليه؟ طيب خليني أعطيك النقطة اللي أنا فيها عشان ما نضيع الوقت ونعرف شو نتكلم. أستاذ رامي طيب لو سمحت. كيف يكون للمشركين عهدا عند الله وعند رسوله عهد؟ كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا. أيوة كمل. فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. جميل. وقف عند هذه الآية. الآية هذه ماذا تقول؟ فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم. ما معنى فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم؟ ما معناها؟ تعرف معناها ولا نشرح لك؟ لا تفضل. أكيد. فاستقاموا يعني إذا سلموكم ولم يقاتلوكم استقيموا معهم، لا تقاتلوهم وكونوا مسلمين معهم. إذا هم استقاموا أنت استقم معهم. ولاحظ أن هنا في استثناء، يقول إلا الذين عاهدتم من المشركين عند المسجد الحرام، يعني الذي بينكم وبينهم عهد لا تقاتلوهم. تمام. كمل الآية 8. الآية 8 نعم. كيف وأن يظهروا عليكم كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة. ما معنى هذا الكلام؟ يعني هؤلاء المشركين الذين قصدهم في الآية 5 إذا لو يرقبوا عليكم يعني يسيطروا عليكم لن يرحموكم، لن يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يعني لن يعرفوا لا رحمة ولا حتى ذمة ولا أي ولا عهد أبدا، سيقتلوكم. تمام. كمل. ذمة يرضونكم بأفواههم ويأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. تمام. الآية 9. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم توقف هنا لحظة. فصدوا عن ماذا؟ سبيله. ما معنى فصدوا عن سبيله؟ يعني حاربوا الإسلام وحاربوا المسلمين وحاربوهم في الدعوة مثل ما فعل مشركو مكة. في مكة صدوا عن سبيل الله، منعوا المسلمين من أداء عباداتهم وأصبحوا يقتلوا المسلمين والمسلمات. إذن هؤلاء الذين يقصدهم الله عز وجل في الآية رقم 5. هل رأيت بعد ما أكملنا الآيات كيف خرجنا بنتيجة من هم هؤلاء؟ لا تقص الآية من سياقها. اقرأ الآية 10 هي الفاصلة. اقرأ الآية 10. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة في مؤمن إلا ولا ذمة أولئك هم المعتدون. وأولئك هم ماذا؟ المعتدون. ما سمعتش، أعدها معلش. يعني أولئك ماذا؟ طيب المعتدون. يعني من المعتدي؟ هم، صح ولا لا؟ هذه في نفس الصورة، في نفس السياق، في نفس سياق الحديث. يعني من المعتدين؟ هم. طيب لا اشرح لي اياها من اولها لاخرها. اسمعني بس نختم بهذه الآية. نختم بهذه الآية التي ستوضح كل شيء أيضا. الآية 13. انظر ماذا تقول. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول. هموا وأخرجوا الرسول. يعني يتكلم عن من؟ عن الذين أخرجوا الرسول صلى الله عليه وسلم. وهم بدأوكم أول مرة. شايف هذه أمامك؟ وهم ماذا؟ آية رقم 13. أول مرة. يعني المقصودين بالآية 5 هم من؟ الذين بدأونا أول مرة. أتخشونهم؟ الله عز وجل بالاختصار، بس اسمعني، بالاختصار وصلنا إلى نتيجة ماذا؟ من الذين نقتلهم؟
الذين هم أولئك هم المعتدون. تمام. والذين بدأون أول مرة، والذين لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة، والذين أخرجوا الرسول، هموا بإخراج الرسول وأخرجوه. في المقابل الله عز وجل قال لنا فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم. هؤلاء إذا استقاموا معك استقيموا معهم. والذين إلا الذين عاهدتم منهم، إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، يعني المعاهدين لا تقربهم. وصلت الإجابة جيدا؟ طيب بس هو أمر بقاتل، لكن طيب ليش عم بيقول فاقعدوا لهم كل مرصد؟ أيوة، هؤلاء اقعدوا لهؤلاء لأنهم مجرمون، أولئك هم المعتدون، هم بدأون أول مرة، هموا بإخراج الرسول، لا يرقبون في مؤمن إلا وذمة. طبعا لازم نقعد لهم في كل مرصد، ولا نقول لهم لا شوف خلينا نعزمهم على فنجان قهوة ونقول لهم تفضلوا معانا لا يا لا من لا، هو بيقول قاتلوا المشركين حيث وجدتموهم. يعني من هم هؤلاء؟ يعني هل انت لو اسمعني يعني يصح من لو انت هؤلاء؟ شفتني من هؤلاء المشركين الذين نقتلهم حيث وجدناهم؟ من هم؟ هم الذين بينهم في سياق الآيات، هم الذين. أنا الآن مشرك بنظرك. لا، هو أنت مشرك فعلا مش بنظري، لكن اسمعني يا أستاذ رامي، نحن قلنا هل أنت، طيب أنت قلت أنا، هل أنت هميت بإخراجنا؟ هل أنت لا ترقب فينا إلا ولا ذمة؟ هل أنت معتدي؟ هل أنت بدأتنا أول مرة؟ لا إذا أنت فعلت كل هذه لا استنى، إذا أنت فعلت كل هذه الأمور 100% تنطبق عليك هذه الآية. اختار، ليس فعلت هذه الأمور أنت؟ بالضرورة. ليس بالضرورة. ليس يا بالضرورة أستاذ أن أنت فعلت قرأنا فيك مع هذا بعضنا، الشيء كله. قرأنا مع بعضنا، لا قرأنا مع بعضنا الآن سياق الآيات، لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة. وين راحت هذه كل هذه النصوص وهم بدأوكم أول مرة؟ أولئك هم المعتدون، أين ذهبت كل هذه النصوص؟ إياك والعناد يا أستاذ رامي، أنا أعرف عنك أنك رجل حقاني وتبحث عن لا الحق. لا، ليس بالعناد. أيوه. هو يقول أنه اقتلوا المشركين حيث طيب شوف، خليني وجدتموهم. أسمعني أنا أوضح لك أكثر. تفضل. سأعطيك دليل أن هذه الآية لا تقصد كل مشرك. أين هو الدليل؟ الآية التي بعدها رقم 6. ألم نقرأ معا الآية رقم 6 تقول لك إذا استجارك هذا المؤمن أجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. طيب لو كان المقصود اقتل أي مشرك، حتى الذي استجارنا نقتله، صح ولا لا؟ لكن الآية لم تقل ذلك، إذا في استثناء، صح ولا لا؟ وصلت ولا لا؟ لسه بس لحظة. ارجع عيد أرجوك، لأنه كنت عم ببحث عن الآية حطها قدامي. طيب كمل. طب ما معنى فإذا انسلخ الأشهر الحرم؟ أي إذا خلاص انتهت الأشهر الحرم. أي أشهر؟ الأشهر الحرم. أنت حاليا تسأل عن الأشهر، ما علاقة نحن بالأشهر الحرم وغيرها، نحن نتكلم عن القتل هنا. إن شاء الله يعني أشهر حرم هذا ولا الأشهر أشهر السنة ولا غيرها. ما هذه الأشهر الحرم اللي لم يكن فيها الحرب. المحرم فيها القتل. طيب فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. أيوه. طيب بس بالنهاية، طب وإذا أنا ما أقمت الصلاة راح تقتلني، ما بدي أعوف ديني. لا، إذا كنت، ما أنا أقول لك إذا كنت، نحن قرأنا سياق الآيات، ماذا تقول سياق الآيات؟ أولئك هم المعتدون، صح ولا لا؟ وقالت هم بدأوكم أول مرة، وأنهم لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة. تمام. وقالت إن هم هموا بإخراج الرسول، فعلوا كل هذه الأمور. إذا أنت فعلت كل هذه الأمور فلابد أن تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة. أو يكون بيننا وبينك عهد، أو يكون بيننا وبينك، أو يكون في شروط، إما تسلم إذا كنت محارب وفعلت كل هذه الأمور، إما تسلم أو نقيم معك عهد صلح مثل ما فعل النبي صلى الله عليه وسلم مع المشركين في صلح الحديبية. تمام. هذه، أو تكون ذمي، أو تكون مستأمن. والمستأمن في عصرنا الحالي هو الذي يدخل، مثلا السائح الذي يدخل إلى البلاد وأعطته الدولة عقد أمان، يعني مثل الفيزا وهكذا. هذا هو المستأمن في عصرنا الحالي.
طيب حسب ما فهمت أنا هذه الآية، أنه ما الآية تقولش هذه تقول الآية، لك أن اسمعني يا أستاذ، أنا أقول لك ما تقولش هذه الآية. لماذا؟ لأن القرآن ماذا قال في سورة القيامة؟ فإذا قرأناه فاتبع الآية 6 من سورة التوبة أو الآية 5 من سورة التوبة، هل هكذا قالت الآية؟ أم قالت فإذا قرأناه وإذا قرأناه فاتبع قرآنه؟ قالت هكذا الآية، صح ولا لا؟ صح صح. يعني اتبع كل لا القرآن، خذ القرآن بشكل عام، القرآن ومعه السنة أيضا. لذلك العلماء بعدما كانوا يخرجوا بحكم معين كانوا يجمعوا بين الآيات والأحاديث وأقوال العلماء، يخرجوا بالحكم الفقهي. مش عالم ولا أي منصف أصلا يحكم على، يعني يحكم على دين من خلال آية واحدة بأي عقل. هل مثلا أنا أستطيع أن أحكم الآن على كل المسيحية بنص واحد من سفر صموئيل مثلا؟ أن تقول لي خذ طبعا. الكتاب المقدس بالكامل؟ أنتم لا دائما لا، على أنا فكرة، كل ما حاورت، على فكرة سأعطيك كل ما أصول حاورت أصول نصراني، بسيطة. كل ما حاورت نصراني ماذا يقول لي؟ يقول لي لا تاخذش آية، خذ الكتاب المقدس كله. طيب أنا كنت رحيم معك، قلت لك خذ بس سياق هذه الآيات. النصارى ماذا يفعلون معنا في الحوار؟ يقول خذ الكتاب المقدس كله من التكوين إلى الرؤية. يا حبيبي، ممكن تناقشه في نص في سفر الصموئيل يأتيك بنص في إنجيل يوحنا. طيب لماذا أنتم تطبقوا هذا الفعل وإذا أردنا نحن نطبقه ترفضون؟ لا لا، لا نرفض لا نرفض. لا طيب أنت لو ما كنت ترفض كنت معناته يعني وافقتني في قراءة السياق. لا، هذه الآية يعني أنا لما قرأتها هلا وتمعنت فيها، بتعطيك تقتل أنه هؤلاء النماذج المشركين الذين يقومون عليك القتال، الذي يحرضون، يعني هو يعطيك نماذج من تقتل صحيح، حسب ما مظبوط أنا كلام. يعني بتقتل المشرك وبتقتل اللي يحاربك وبتقتل، ما هو لا نموذج. لو أنا واحد من هذول أصح القتل، أي لا واحد لا من هذول أنا يصح علي لا, لا. القتل. اسمعني، لا ليست هكذا. سياق الآيات قالت إن هؤلاء المشركين لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة، وهؤلاء المشركين هم بدأوكم أول مرة، وهؤلاء المشركين هموا بإخراج الرسول، وهؤلاء المشركين هم المعتدون. هذا ما قالته الآية. طيب. أنت على طيب فكرة أنت أسألك سؤال بسيط. يعني أتيت بمعلومة يعني عجيبة جدا، كيف يعني أصناف هذه المشرك والمقاتل الله طيب ممكن المستعان، أسألك ما بك سؤال يا رامي بسيط؟ أسألك سؤال بسيط. داخل هذه لو الآية أنا أو خارج؟ مشرك فقط، لا لا، بهذه الآية، لو أنا مشرك فقط، مم. فقط مشرك، ولن أعتنق إسلامك، ولن أعترف بالقرآن ولا بالرسول، هل يقوم علي القتل أم لا؟ ولست طبعا من لا. المعتدين، ولن أدفع الزكاة ولن. لا الزكاة لا يدفعها أصلا غير مسلم. لا أقول لك بالقرآن، أنا لا أتكلم من عندي. القرآن في سورة الممتحنة الله عز وجل يقول لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. ارجع لتفسير الطبري، يقول لك إن هذه الآية عممت على كل الأديان، كل من لم يقاتلنا في الدين ولم يخرجنا من ديارنا نبره ونقسط إليه. هل أنت أخرجتني من دياري؟ لا، أنا موجود في داري الحمد لله، وأنت موجود في دارك، ما أخرجتني من دياري. هل قتلتني في الدين؟ لم تقاتلني في الدين. إذن أبرك وأقسط. البر هو الإحسان والقسط هو العدل. هذا القرآن، هذا حتى القرآن لو ما لم قال. تتبع دينك. حتى لو طبعا. شوف بس أنا أعطيك يعني من مثال من الواقع. أليس اليوم موجودين نصارى في مصر؟ نعم. وموجودين نصارى في العراق وسوريا صح. ولبنان وفلسطين وهذه الدول كلها، صح ولا موجودين لا؟ صح. طيب لماذا لم يقتلون هؤلاء عند الفتح الإسلامي؟ لأنهم دفعوا الجزية. جميل. هل في نساء موجودات اليوم ولا لا؟ في نساء. مسيحيات. طيب النساء نعم. دفع عن الجزية؟ أزواجهم أو آبائهم. لا، الآباء إذا كانوا كبار في السن نحن قلنا أن لا يدفع الجزية. بعدين لنفترض، قلنا نحن النساء لا تدفع ولا الصبيان يدفع. طيب لنفترض كلهم دفعوا، أعطوا الجزية لمن له الجزية كما قال بولس. قرأنا تفاسير الكتاب المقدس ان الجزيه دين، وانت المفروض تعطيني ديني الان بس سمحت، تعطيني اموالي، مفروض الجزيه. الم نقرا الان كلام بولس؟ بعدين شوف، انا ساختبرك اختبار سهل وجميل الان. نعم. من قائل جمله او عباره اعطوا ما لقيصر لقيصر واعطوا ما لله لله؟ من طبعا قائلها السيد. وما المقصود بها؟ تفضل اشرح لنا. المقصود هو سيد المسيح الذي قالها،
واعطوا بس بالله لقيصر عليك ما أسألك لقيصر. سؤال، أسألك نعم. سؤال ممكن. المسيح حسب الأناجيل دفع الجزية أم لم يدفع؟ جاوبني بصراحة. المسيح دفع الجزية؟ سؤال، دفع أم لا؟ لا. إنجيل متى راجع، اعطوا ما لقيصر لقيصر، هذه قالها في سياق الجزية. طبعا هو المسيح بذاته لم يدفع شيء. ما من اللي دفع؟ هو يتكلم عن الناس الأجمعين. لا، دفع، وراجع إنجيل متى، وسأخرج لك النص بعد قليل